جراندو المعفون، بغي نطرح عليك واحد السؤال، واش عندك مع الافلام ديال الخيال العلمي؟ اه، هما افلام ديال النصب والاحتيال، بحال داك الفيلم ديال Catch Me If You Can ديال ديكابريو، كيبقى يزور الشيكات ويهرب من البوليس. هذاك هو القدوة ديالي. القدوة ديالك؟ اذا انت عندك الذكاء ديال ديك الشخصيه، انت كون يعبروا لك ال IQ ديالك كون لقاو ديال شي بصله ولا شي بعويده. ما عليناش، خدام كتقول باللي عندك شي تسريبات ديال مكالمات هاتفيه، لا الا فيلم جبتيهم هادوك؟ فيلم ديال الوهم ديال محمود ياسين ونيلي. اه، قول لي انت ما كتفرقش بين الواقع والخيال؟ اول مرة نقول هاد الشيء، انا كنعيش حياة كئيبه، كنحس براسي تعيس وبدون قيمه. ملي كنت صغير كنت ديما كنتسلخ وبابا كاع ما كيبغيني. وانت نوض تقعد، واش كيسحب لك برنامج مسامح كريم هذا؟ والله ما تدوخني نصاب. انت كئيب انت، وانت كتنعس على رزمه ديال الفلوس. بركة ما تلعب على العاطفة ديال الناس ودير الملايين على ظهرهم. تقول باللي كتحارب الفساد، ولا سميتك راجل حيد هذيك الاشهارات من الفيديوهات ديالك وقلنا شحال كتدخل من دوك الفيديوهات. الا انت واعر ولا واعر غير في الكذوب وتخرج العينين، يلا سير نعاود نعيط لك.